دونك نكملوا. دونك الكيستيون اللي تابعها عندنا هنا ديتيرميني لينيرجي توتال او دو تي دو سيركوي. دونك باش نلقاو لينيرجي توتال دو سيركوي شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو لا سوم ديال لينيرجي الكتروستاتيك بلس لينيرجي مانيتيك، يعني لينيرجي ديال الكوندونساتور بلس لينيرجي ديال البوبين. يعني حقاش حنا عارفين بان هاد لينيرجي هي اللي التيرناتيف كتلعب بين، يعني عندنا لينيرجي ديال الطاقه اللي عندنا في الكوندونساتور كتعطيها البوبين ديالنا، والبوبين عاوتاني كتبقى عاوتاني تعطي الطاقه ديالها الكوندونسور اي انسي دو سويت. دونك باش نلقاو لينيرجي توتال دو سيركوي حنا عارفين دابا في هاد الحاله بان لينيرجي توتال ديال هاد السيركوي اللي كونستونط. علاش اللي كونستونط؟ حقاش قلنا راه عوضناها. باش عوضناها من جد ميزنا داك هاد الجينيراتور هذا. دونك راه عوضنا داك المونك او لا عوضنا داك البيرت دينيرجي سو لي في جول. داكور. دونك دابا حنا عارفين لينيرجي توتال اللي كونستونط. دونك نقدروا نحسبوها سي فاسيل. دونك لينيرجي توتال سي كوا؟ هي او، هي لينيرجي ديال الكوندونساتور بلس لينيرجي ديال البوبين اللي هي انرجي مغناطيسيك، هي 1 sur 2 سي فوا يو سي او كاري بلس 1 sur 2 اف اي او كاري. مي دابا في هاد الحاله حنا عارفين بانها راه لينيرجي اللي كونستونط. دونك تو سامبلومون غادي ناخذ فوقاش شي وحده فيهم، سوا يو سي سوا يعني الكوندونساتور ملي كيكون او ماكسيموم، او بيان ناخذ ملي كيكون عندي لينيرجي ديال البوبين ملي كتكون او ماكسيموم. حقاش ملي كيكون عندي لينيرجي ديال البوبين او ماكسيموم، لينيرجي ديال الكوندونساتور كتكون نول، كتكون زيرو. وملي كيكون عندي لينيرجي ديال الكوندونساتور او ماكسيموم، كيكون عندي لينيرجي في داك لانستون نيت لينيرجي ديال البوبين كتكون نول، زيرو. دونك سيتادير اون دوا شوازير اونتر او صافي. هادشي اللي غادي نديرو. دونك شنو غادي نديرو؟ دونك حنا غادي نختارو نحسبوها بلينيرجي مانيتيك وبيان لينيرجي ديال البوبين. علاش؟ حقاش حنا ديجا عارفين اي ماكس ديالها، اللي هي ديجا عارفين اي ام كتساوي 8 اولا 8 ملي امبير. دونك سي فاسيل نقدروا نحسبوها فاسيلمون، نحسبوا لينيرجي توتال ديالنا. داكور. دونك غادي نمشيو دابا نشوفوا كيفاش. دونك لا كيستيون 3. دونك لينيرجي توتال. دونك دابا نكالكوليو لينيرجي توتال دو السيركوي ديالنا. دونك لينيرجي توتال دو السيركوي ديالنا او توتال. دونك باش ما يسحب الكونجوي ان او اون فونكسيون دو طون ولا شي حاجه، ندير لا تي ماجيسكول صافي، ولا او ولا تو سامبلومون او، خليوها او، ما تخلطوش بين، خاطر راه عندنا لينيرجي كونستونط هاد المره. دونك او est égal à quoi? À l'énergie du condensateur plus l'énergie de bobine. Donc est égal. حنا عارفين ديجا بان l'énergie ديال condensateur il est variable selon tension UC. Et عارفين بان l'énergie magnétique ou l'énergie de bobine il est variable en fonction de I. Mais on sait déjà que lorsque UC est nul، يعني ملي كتكون عندنا طونسيون زيرو UC، راه كيكون عندي اي ماكسيموم. دونك هنايا في هذه الحاله على لانستون ماشي مشكل في لانستون، المهم واحد لانستون دوني ملي كيكون عندي UC ايتيغال ا زيرو، كنعرفوا UC ايتيغال ا زيرو، كنعرفوا بان اي غادي تكون كتساوي اي ماكسيموم اللي هي ديجا عارفينها، هي 8 في 10 لا بويسونس اولا تو سامبلومون 8 ملي امبير. داكور. دونك تو سامبلومون شنو غادي تكون هنايا في هذه الحاله؟ دونك او توتال شنو غتكون كتساوي؟ يعني كتساوي دونك هذه غادي تكون زيرو. دونك شنو غتكون كتساوي 1 sur 2 في ال في اي ماكس او كاري. دونك دابا غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك لابليكاسيون نيميريك. دونك لابليكاسيون نيميريك شنو عندنا؟ او est égal à 1 sur 2 fois 1 fois 8 10 la puissance moins 3 ملي امبير او كاري. دونك هادي سيكلي غادي تعطينا بشحال؟ تعطينا 8 في 8 اللي هي جو بونس 64 sur 2 ياك، في 10 لا بويسونس موان 3 في 2 تعطينا في 10 لا بويسونس موان
moins 6 في 10 à la puissance moins 6. Donc 64 sur 2 64 sur 2 هي 32. Donc وغادي نحيد باش نديرها sous forme d'écriture scientifique. Donc غتعطينا 3,2 وغادي نمultiplier par 10 و 10 في la puissance 10 moins 6 غترجعنا 10 à la puissance moins 5. Donc عندنا 3,2. donc l'énergie totale 3,2 في 10 à la puissance moins 5 joule. D'accord. Donc تقدروا ديروا capteur d'écran باش تعرفوا شنو درنا هنايا ونحاولوا نكملوا على l'exercice. Donc dernière question, شنو عندنا؟ On a trouvé l'énergie électrique emmagasinée dans le condensateur à l'instant T1 est égal à 6 millisecondes. Donc خصنا نلقاو l'énergie stockée في هذا l'instant هذا في T1 est égal à 6 millisecondes بالضبط في الكوندنساتور. Donc باش نقدروا نديروا هذا الكالكول هذه خصنا نعرف في ديك لاستون نيت شحال عندي الطونسيون نورمالمون، ولكن حنا ما عندناش طونسيون حقاش شنو عطاونا هما جوست عطاونا هاد لا كورب ديال اي اون فونكسيون دو طون. مي سي با غراف حقاش عندي او توتال. دونك نقدر نقص منها لينيرجي ديال في ديك لاستون نيت، ولكن لينيرجي مانيتيك يعني لينيرجي ديال البوبين، وغادي نلقى لينيرجي ديال الكوندنساتور. على شنو قلنا لينيرجي ديال الكوندنساتور بلس لينيرجي ديال البوبين راه ديما كيساوي او توتال. يعني غاكي يعني شنو بحال كيبقى واحد التبادل د لينيرجي بيناتهم، مي توجور لينيرجي توتال اللي كونستون. داكور. دونك نمشيو هنايا تي قالوا لنا فوقاش في نسيتها شحال 6 ملي سكوند. دونك غادي نقلبوا على 6 ملي سكوند ونحاولوا نجبدوها. دونك هنا كينقص هادشي بخمسة. دونك الا شفنا هنا 15 16 تقريبا هنايا هنا. دونك نتاكدوا منها وصافي. دونك مباينش مزيان الصراحه. دونك هنا 10 دونك كينقص بخمسة. دونك 16 غتكون هنا شويه طالعه الصراحه، شويه طالعه شي بلاصه هنايا تقريبا واصله ديك الفوق. دونك هنا شحال عندنا 4. دونك هنا 4 وهنا عندنا 8. دونك هنا راه باينه شنو كنقصوا. دونك هنا 4 8. دونك زدنا ب4. دونك الا كنا كنزيدو ب4 دونك هنا في الميليو غيكون عندنا دونك هنا في الميليو غيكون عندنا 6. دونك في الميليو د هذا كامل غادي تكون عندنا 5. دونك تقريبا هنا شي نقولوا حنايا تقريبا 5 غادي تكون عندنا هنايا تقريبا تكون عندنا 5. مهم ما بايناش مزيان مي اون سيبوز بانها 5. دونك نحاولوا نقولوا بان هنا لو 6 غتعطينا هنا تقريبا نقولوا 5 صافي 5 ملي امبير. مي بيان سور نتوما غتكون عندكم باينه. دونك هنايا بيان سور انا هنا جوست دي كابتور ديكرون صافي. دونك على داكشي ما باينش عندي مزيان لاكور، مي بالنسبه لكم غتكون باينه عندكم. دونك اون سيبوز بانها راه 5 ونكملوا التمرين ديالنا. دونك الا كانت 5 دونك نحاولوا نكملوا. دونك باش نكملوا غادي نمسح هادشي اللي عندنا قبل. دونك هذه هي لا ديرنيير كيستيون صافي. دونك ونساليو باش ما نزيدوش نطولوا في الفيديو بزاف. دونك تو سامبلومون نعطيكم ليدي باش تقدروا تعرفوا تخرجوها. مي بيان سور انا ما عارفش بالضبط ديك لا فالور. دونك اون سيبوزو صافي. دونك نقولوا باغ اكزومبل اون ا à l'instant T1 est égal à عطاونا جو بونس 6 ملي سكوند. دونك 6 ملي سكوند graphiquement on trouve نكتبها جوست هنايا I1 انا لقيتها تقريبا 5 ملي امبير. مي بيان سور هاد لا فالور على حسب كل واحد كيفاش غيخرجها. دونك علاش حقاش انا ما عنديش لا كورب مزيانه باش نقدر نخرج لي دوني هما هادوك. دونك ما عنديش الورقه حدايا. دونك عندي جوست دي كابتور ديكرون. دونك اي 1 ايت ايغال ا 5 ملي امبير. اون سيبوزا بان 5 ملي امبير ونحاولوا نخرجوا. دونك شنو عندنا هنا؟ دونك اون سي ديجا بان باش نكونوا متفاهمين او توتال تيغال او راه كونستانت او ديجا كونستانت باش نكونوا متفاهمين. et on sait que E est égal à EE plus EM. c'est-à-dire وهذه EM نقدروا نخرجوها هاد EM حقاش عندنا EM سي كوا EM عندنا الكورون فوقاش. دونك عندنا 1 sur 2 fois L fois I1 au carré.
Donc on dit le petit calcul. Donc on dit l'application numérique. On va dire donc on dit l'application numérique. On trouve que EM est égal à 1 sur 2. Je pense fois L. Il y a déjà 1 fois 1 fois 5 milli. Donc 10 à la puissance moins 3 au carré. Donc on trouve que EM, donc 0,25, d'accord, de 10 moins 3 il y a moins 6, donc 10 à la puissance moins 6, puisque on a حركت الفيرغول هاد الجهة donc خصني أترجع 10 à la puissance moins 5, donc هذا 10 à la puissance moins 5 joule, d'accord. Donc après tout simplement نقدروا نخرجوا دابا E1. donc E1 ça sera quoi, donc E1 يعني énergie de condensateur شنو غيكون est égal au total اللي ديجا حسبناها moins EM اللي حسبناها عاد دابا. donc غادي نديرو l'application numérique et on trouve que نديرها لتحت. donc E est égal à l'application numérique. شحال كنا خرجنا E total كنا خرجناها donc خصني نرجع لي ديال المهم E total كانت هي جو بونس هي 3,2 في 10 à la puissance moins 5. وغادي نقصو منها هادشي اللي حسبناه عاد دابا اللي هي 1,25. donc 1,25 في 10 à la puissance moins 5 حتى هي bien sûr بالجول. donc غادي نلقاو في الاخر بان donc ملي غادي نديرو 3,2 غادي نقسو منها تقريبا 1,2 غادي تعطينا بشحال، غتعطينا هي 2, donc غتعطينا هي 2 ou bien نقولو تقريبا 1, حاش تقريبا تعطينا 2 حقاش تعطينا نورمالمون 1,95 دونك تقريبا حقاش حنا ما عارفينش لا فالور اكزاكت دونك نديرو تقريبا 2 في 10 لا بويسونس موان 5 جول. داكور دونك هكذا نكونو سالينا ليكزيرسيس الكتريسيتي ديال ليكزامان ناسيونال دو 2020. داكور ان شاء الله في الحصص اخرين غادي نديرو غادي نحاولوا نديرو يعني لي زيكزيرسيس اخرين ديال هاد ليكزامان هادو ونشوفوا كيفاش نلقاو لي ريزولطا ديالهم. دونك تقدروا ديروا دابا الكابتور ديكرون. دونك نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه ان شاء الله. Allez, comme ça, nous sommes arrivés à la fin de la vidéo. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à nous les poser en communiquant avec nous, que ce soit en Facebook, Twitter ou Instagram. Merci à votre attention et au revoir.